متعب يقطع الشبكة بتسديده صاروخيه في سقف الجول، وبيرد متعب على عمرو زكي بهدف اسطوري. جول هنا وجول هناك والديربي مشطشط، والنتيجة 1-1. ما يعديش 5 دقايق وشيكا مزيكا ياخد كورة ويحطها على طريقته الخاصة، والتالتة على شماله، هوبا يا نهار ابيض، يا نهار ابيض عليك، يا نهار ابيض عليك يا شيكابالا، يخرب عقلك يا راجل، يا نهار ابيض، يا حراق، يا مشطشط، يا شيكا، يا مزيكا. شيكا بصراحة دلعهم في الهدف ده، وبيحط صاروخ في الزاوية البعيدة، وحرفيا دفاعات الاهلي بتتفرج على لعيبة الزمالك وهي بتسجل. بس بصراحة هدف شيكا حلو، والمباراة مولعه وحاجه في قمة العظمة، والمتعة لسه جاية، والزمالك بيسجل التاني على النادي الاهلي. وقبل نهاية المباراة ب3 دقايق الماجيكو كان لازم يقول كلمته، واللمه وعلى شماله والعرضيه، هوبا والهدف، الله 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 عليك يا ابو تريكه، تنفست الصعداء، ما تزعلش يا عبد المنصف. ولان زي ما قلت لك عمرو زكي سجل، عماد متعب كان لازم يسجل، وهنا شيكا بيسجل، فاكيد تريكا ما كانش هيعدي الموضوع بالساهل.